هانتوما الغزالات ديالي راه باين الفرق. Salut la famille، اخباركم؟ كنتمنى تكونوا بصحة جيدة. اليوم رجعت لكم فيديو جديدة، واحد الفيديو، واحد الوصفة خطيرة خطيرة vraiment. كاع داك الاسمرار وكاع داك السواد اللي كيكون عندكم ديال اليدين، واخا تكونوا ضاربين عليه 20 عام 30 عام، داك الاسمرار، هاد الوصفة هو عن تجربه غادي تحيد لكم هاد الاسمرار هذا، وواحد الفعالية اللي باينة من اول استعمال. وصراحة جربته ما بغيتش نبخل عليكم بها، وبواحد المكونات جد بساط. فمن انا كالعادة ديالي ما كنبغيش نطول في الفيديو في الهضرة، كندخل نيشان في الموضوع. Voilà، فغنبداو نتعرفوا على المكونات هما الاولين. عندنا شامبو ديال شامبوان ديال، انا صراحة عندي غير هذا متوفر ديال Avon، ممكن ديروا نتوما ديال الدراري الصغار ديال جونسون ولا اي شامبوان عندكم، ما كاين حتى شي مشكل. عندنا خمارة ديال حلوة ايديال، عندنا نيسكافيه قهوة او لا اي قهوة عندكم ماشي مشكل، عندنا نيدو، وعندنا خل التفاح. هادشي اللي غادي نحتاجو، ونخلط هادشي وانا معاكم البنات باش نقربكم بزاف من هاد الوصفة هادي. هاد الوصفة كتحيد الاسمرار بزاف بزاف، من اول استعمال غيبان لكم الحد، غيبان لكم الفرق، واحد الفرق ملحوظ بزاف غادي يبان لكم والله العظيم. غير جربوها، انا غادي نوريكم كل شيء الطريقة وقبل، وغادي نوريكم بعدا يديا كيفاش دايرين ومن بعد كيفاش غادي يكونوا. البنات قبل ما غنبدا معكم الماسك، هاي يديا هما في الاصل ديالهم بيضين على هكا، ولكن مع الشمس وداك الشيء سماروا ليا. المهم هانتوما غادي تشوفوا ان شاء الله معايا الفرق، وغادي نبدا نخلط معكم دابا المكونات وتشوفوا الطريقة كيفاش، وان شاء الله غادي نشوفوا النتيجة. وملي غادي تشوفوا النتيجة فبغيتكم كاملين تنوضوا تمشيو ديروا هاد الماسك هذا. اول حاجة الغزالات ديالي غادي ناخذوا شامبوان، غادي نديروا شوية منه، غادي نديرو شوية ديال الشامبوان هنايا. غادي نديرو ايديال، غادي نديرو ايديال. انا غادي ندير تقريبا قريبه ليها كامل، غندير تقريبا هاد القياس، قياس تقريبا معلقه. وغادي ناخدو نيسكافيه، ديروا القياس ديال نيسكافيه وحده. انا تعمدت ناخذ وحده واخا عندي غير باش يبقى القياس هو هذاك. غادي ناخدو نيدو حليب مجفف، وغادي نديرو خل تفاح. البنات هاد الوصفة خطيرة، نتوما غادي تشوفوا معايا. غادي نخلطوا المكونات البنات، كتفاعل دغيا حيتاش الخميره. غادي نخليوها على يدينا تقريبا تتنشف تقريبا ديك 15 دقيقة، وانا غادي نوريكم الطريقة بالضبط كيفاش. بقاو معايا حتى النهاية ديال la vidéo باش تشوفوا النتيجة ان شاء الله كيفاش غادي تكون. وكنتمنى البنات كاملين تجربوها وتردوا عليا الخبار، وكنتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم، وديما غادي نبقى نجيب لكم بالجديد، والحاجة حتى كنجربها عاد كنديرها معكم البنات. Bon كيجي على هذا الشكل هذا. دابا غادي نطبقوا على يديا وانا معكم البنات. صافي، اول حاجة نحيد هاد الخويتم ديالي، وصافي غنبقى نطبق الماسك معكم. كان عليا نحيد هاد البراسلي هذا باش نلقى فين ندير. البنات والله العظيم غير جربوها، جربوها راه كتحيد، وكتحيد حتى كتحيد الكلف، كتحيد كل شيء. زويونه هاد الوصفة بزاف. غادي تخليوها حتى تنشف، وديك الساعة غادي نوريكم كيفاش غادي نديروا ليها. طلع ال bracelet شوية وديروها حتى رجليكم، كتحيد داك الاسمرار. انا غادي نديرها حتى لرجليا، داكشي علاش درت كمية شوية. كل واحد يدير القياس اللي بغا. غادي نديرو انا والوالدة ديالي، انا وماما، هذاكشي علاش درت القياس. صافي دابا غادي نخليها البنات حتى تنشف، وعلى بد ما تنشف ديروا ليا like وديروا ليا subscribe البنات باش يوصلكم اي جديد. والمهم البنات انا غادي نخليكم دابا غير تنشف وانا راجعه لكم، بقاو معايا حتى لنهاية الفيديو باش تشوفوا النتيجة باذن الله. البنات ديالي انا جيت تقريبا نشف ليا الماسك، انا غادي نحيدو معاكم، نشف ليا وغادي نقشرو على هذا الشكل هكا. شوفوا البنات، شوفوا البنات البياض، فرق باين. كنبقاو على هذا الشكل هذا. ها قشرت، ما بغيتش نبقى نطول عليكم la vidéo، ولكن راه البنات راه باين الفرق بزاف. شوفوا معايا البنات، صافي انا غنغسل يدي ونوريكم. صافي البنات هكا مشيت غسلت يديا وجيت، راه باين الفرق. ها نتوما دابا غادي نرطبها بزيت الكوكو. زيت الكوكو البنات عنده واحد الترطيب واعر بزاف. عادة غادي نكمل اليد الاخرى. رطبوا حتى هاد البلاصة هادي باش ما كتبقاش ناشفة. Voilà هكا البنات كنكون وصلت معكم نهاية la vidéo. كنتمنى الى عجبكم la vidéo ما تبخلوش عليا ب subscribe و like وتفعلوا الجرس bien sûr الا بغيتو يبقى يوصلكم اي حاجة. وكنتمنى ان شاء الله كما قلت لكم ان شاء الله تجربوا هذه الوصفة هذه، واذا عجبتكم الوصفة ما تنساوش تخليوها لي في les commentaires وتقولوا لي شنو هي النتيجة اللي خرجت معكم، واي وصفه ان شاء الله بغيتوها قولوها لي في les commentaires وانا غادي نجيبها لكم وحتى نجربها في راسي كالعادة. وبسلام عليكم، gros bisous، تهلاو في راسكم.